سلام سلام البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انتم تشوفوا في هذا الفيديو صباح الورد ولا مساء الورد كما هذا اللي راكم تشوفوا فيه. انا صبحت نهاري بالورد وحشيت الورد parce que الورد يعطيني بزاف طاقة ايجابية. هذا الفيديو هذايا كما قريتوا في العنوان، هذا الفيديو توضيحي الحوايج اللي درتهم في رمضان. واش كانت عندي خدمة في رمضان بعض، يعني حبيت نشارك معكم بعض واش خدمت في رمضان. كما راكم تشوفوا هنايا رحيت الجزر كما راكم تشوفوا وجدته. هذا براوني كنت خدمته ليلة من قبل ونحيت له هنايا باش نغلفه ونخبيه. هنايا الجوز كما راكم تشوفوا فيه، وهنايا الفارينه والقرفه وكلشي حوايج نسحقهم في ال carrot cake. هذاك البيض خرجته تاني باش يسخني باش نطلع به جينواز. هنا راني نطلع في البيض باش ندير به المسكوتشو تاع carrot cake. وهنايا كما راكم تشوفوا هذايا تشيز كيك طيبته الصباح كي غير وصلت، حطيته يطيب، كنت درته من قبل وحطيته يطيب. هنايا بديت نطيب في ال carrot cake. راني صورت لكم هنا، ما صورت لكمش يعني كلشي التفاصيل، صورت لكم بعض واش درت. الا حبيتوا ان شاء الله نصور لكم كل التفاصيل كتبوا لي ان شاء الله في التعليقات تاعكم وندير لكم les vidéos والوصفات تاع كل حاجة. هنا بعد ما طيبته كما راكم تشوفوا الله يبارك خرج ما شاء الله. شوفوا كيفاش يخرج طري و même البنه تاعو بزاف بزاف بنين. انا حنخليه يبرد تماما حتى غدوه من داك باش نستعملو. كما راكم تشوفوا هنايا قسمته على زوج ودرت في النص طبقه من cheese cream. درت لكم الوصفة déjà من قبل تاع cheese cream في القناة تاعي. كما راكم تشوفوا هنايا طيبت هنايا la génoise كما راكم تشوفوا 4. هذاك البيض اللي خرجته البارح قلت لكم نطيب به الكيكات هادو، ما طيبتهم خليتهم انا حتى بردوا بعد ذلك باش نقسمهم. هنا راكم تشوفوا نوجد في les moules باش نزيد نطيب نفس الشيء، نفس la génoise هذيك اللي طيبتها نزيد نعاود نطيب 4 واحد الاخرى parce que كانت عندي طلبية. هنا هذه هي la génoise اللي كنت طيبتها déjà من قبل، كانت عندي في المجمد جبتها باش ندير بها كيكة الرافايلو اللي راكم تشوفوا فيها. راني حنستعمل فيها البونتي. تاني واش درت في هذاك النهار، ها هو البيض كنت نطلع نفس الشيء البيض باش نزيد ندير به الكيكه. كما راكم تشوفوا الدنيا راهي قاعدتك ماعن وقاعدتك بغربه. هنا كيف كيف نفس الشيء، كانت عندي راكم تشوفوا طلبية. هنايا كانت عندي طلبية تاع كيكة الرافايلو، كيكة الجزر، كانت عندي طلبية تاع البراوني و تشيز كيك. كما راكم تشوفوا هذه قاعدتك الله يبارك ما شاء الله وجدتهم في هذاك النهار. وهنايا كنت نوجد تاني في التشيز كيك لوتس، جبتو تاني حطيتو قاعدتك هنايا. من بعد ندير له la crème برك من الفوق. كما شفتوا هذوك القناطر تاع الماعن كما العادة، كل حاجة تعاود تتنظم وتولي في بلاصتها. بالنسبة للكيكات هنا كانوا عندي زوج كيكات تاع اعياد الميلاد كما راكم تشوفوا فيهم فوق. ما كانش عندي بزاف الخدمة تاع اعياد الميلاد في هذا رمضان. هنايا كملت درت له لوتس كريم من الفوق كما راكم تشوفوا كما راه موضح في الفيديو. وهنايا كما هذاك النهار كيف كيف نفس الشيء، كانت عندي كما راكم تشوفوا هنايا طلبية تاع اوريو كيك درتها. هنا الطلبيات شوفوا حطيتهم هنايا parce que ما كانش عندي مكان نحط فيه قاعدتي في الثلاجة تاعي، حطيتهم تماك ومن بعد جاو داوهم. هادوما يعني كنت نصور لكم باك ما صورت لكمش الداخل قاعدتك واش درت هنايا. bon بعد ما كملت هنا البنات كلشي، كل يوم كي نكمل نظف قاعدتك الطاولة تاعي كما راكم تشوفوها، نظف قاعدتك دنيا. والحوايج اللي bien sûr نخليهم لغدوه كيما هذه la génoise نغطيهم مليح مليح ونخليهم حتى غدوه باش نستعملهم. نفس الشيء بالنسبة للكيك الاخر كيف كيف نحطيته انا هنايا بعد ما برد لي ال four اسمحوا لي، بعد ما برد ال four حطيتهم لداخل. وهنا كنت نوجد في cheese crème باش ندير بها carrot cake وندير بها تاني كيكة عيد ميلاد كانت عندي وجدتها ما قبل تاني. هنا كما راكم تشوفوا هنايا نتاني نوريكم كيفاش carrot cake نقسموه في النص ونوجد له هنايا تاني الكريم اللي حنديرها لداخل. هذه كانت عندي كيكة عيد ميلاد كما راكم تشوفوا فيها شوكولا، وهنايا كانت عندي درتها لها بالذوق cheese crème وبالذوق تاع pistache mousse كما راكم تشوفوا فيها الداخل. وزينتها تزيين كما راكم تشوفوا تاع اللي يحبوه هما bien sûr، اللي ما نفس الشيء اللي بعثوه لنا اللي موجود عندنا، parce que قلت لكم حنايا مازال ما بديناش يعني العمل مع كيفي كيكات عيد ميلاد ولا كيكات الاعراس، مادام مازال ما بديناش، انا بالعقل بالعقل. هادو هما كيكات اللي درتهم برك في شهر رمضان، قلت لكم ما كانش بزاف كيكات اعياد الميلاد. هذا هو شهر رمضان، يعني جاز الله يبارك بسرعة، وكانت الله يبارك ما شاء الله خدمة على بها ما بنش، ما قدرتش ندير لكم بزاف الفيديوهات في شهر رمضان. هنايا كنت نوجد في الكب كيك كما راكم تشوفوا، هذه la sauce تاع الفراوله كنت حطيتها déjà من قبل مع السكر وقاعيتك باش تطلق، من بعدك نطيبها. وهذوما كب كيك بعد ما طيبتهم نفس الشيء، كانت عندي طلبية كما راكم تشوفوا الله يبارك. ودوك تشوفوا كيفاش زينتهم. كتبوا لي نتوما تاني كيفاش جوزتوا رمضان. على بالي راني متوخره بزاف les vidéos، الله غالب ما كفانيش الوقت وبزاف بزاف عييت بعد رمضان. est-ce que البنات نتوما كيما انايا جاكم هذاك العيا، surtout اللي راهم خدامات، même اللي راهم في الدار على بالي بلي عندهم خدمة بزاف نفس الشيء. est-ce que جاكم هذاك العيا والتعب بعد رمضان ولا راكم تحسوا في روحكم ملاح؟ انا ما نكذبش عليكم، انا بزاف عييت بعد رمضان، حتى الفيديوهات ما قدرتش باش نطلع لكم des vidéos، كم تشوفوني بزاف متوخره. ان شاء الله برك يكون عجبكم الفيديو هذا، وديروا لي j'aime وديروا تعليق شباب باش تزيدوا تحفزوني اكثر واكثر، ما تنساوش. ونرحبوا تاني كاع المشتركات الجدد اللي راهم يدخلوا القناة تاعي، ونقول لهم نورتوا قناتي ومرحبا بكم، وان شاء الله من مزيد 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 من الفيديوهات ان شاء الله نديروهم مع بعضنا، وبالتشجيعات تاعكم ان شاء الله رانا حنديروا بزاف فيديوهات surtout في فصل الصيف، الكيكات اللي فصل الصيف بزاف بزاف ان شاء الله رانا حنديروا كيكات روعه. كما راكم تشوفوا هنا بعد ما زينت الكب كيك هذا، درت ذوق الفراوله، درت ذوق الشوكولا، ذوق الاوريو، وذوق اللوتس كما راكم تشوفوا. ان شاء الله خواتاتي يكون عجبكم هذا الفيديو، كما قلت لكم ما تنسونيش ب j'aime، ما تنسونيش بالتعليقات تاعكم، هي اللي راح تحفزني، وان شاء الله نزيدو نديرو فيديوهات ما اكثر. نتلاقاو باذن الله في فيديو واحد اخر. تهلاو في روحكم وتهلاو في الناس اللي يحبوكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.